السلام عليكم اصحابي وحبايبي. في الفيديو دوت هنشوف تحليل نفسي لشخصيه المجند الاسرائيلي او الشخص اللي بيعيش في اسرائيل بصفه عامه. في اخر حرب اللي بالنسبه لغزه شفنا شراسه اليهود، شفنا الشخص اليهودي قاسي جدا، شفناه بيقتل طفل عنده سنتين او 3 سنين، شفنا طفل بيبوس ايد واحد بيقدم مساعدات وبعد كده هو بيطخه بيموته. ليه الشخص الاسرائيلي قاسي جدا للدرجه دي؟ ليه بيكون شرس وهو بيحارب بالشكل دوت؟ لسبب بسيط، انه عارف ومتاكد ان هو مش صاحب الارض دي، فبيكون شرس في الدفاع عنها، لانه عارف ومتاكد ان صاحب الارض مش هيسيبها له، عارف ومتاكد انه في الاول وفي الاخر هيتم طرده من الارض ديت، سواء ماشي على رجليه او سواء غصب عنه او سواء هيكون ميت ان شاء الله كلهم. طيب، ليه المجندات الإسرائيليات بتكون مقبلات على الجنس بطريقة فاحشة؟ يعني لدرجة إن هم بيمارسوا الجنس والعياذ بالله في الخيام بتاعتهم وهم نايمين أساسا أو داخل الدبابات. ليه بيكونوا مقبلين على الجنس بالطريقة الشرهة ديت؟ لسبب بسيط، إن هم مكروهين. هم عارفين ان هم مكروهين جدا، محدش طايقهم، محدش عاوزهم، نفسهم يتحبوا، نفسهم يحسوا ان هم مرغوبين فيهم، لدرجه ان بعض المجندات الاسرائيليات والعياذ بالله بتتحرش بالمعتقلين الفلسطينيين وبيجبروهم ان هم يخلوهم يمارسوا معاهم الجنس والعياذ بالله. الحاجات دي كلها بتدل على شيء واحد، بتدل على مدى الانحراف النفسي عند الناس ديت اساسا. فعاوز اقول لك ان في الاول وفي الاخر الناس ديت مصيرها لزوال. الاسلام قبل كده مر باحداث اصعب من كده بكتير. في عهد البراميكه هدموا الكعبه وحرموا الناس ان هم يلفوا فيها لمده 10 سنين، ونقلوا الحجر الاسود من مكانه لمده 30 سنه. طاهر البرمكي كان يقف في قلب الكعبه ويبص للسماء ويقول بيكلم ربنا يعني، ولا تستغفر الله العظيم، بيقول انت وانا انت تخلق العباد وانا ابيدهم. ورغم كده الاسلام استمر وانتشر زي ما كان. عندك في لما دخلوا المغول العراق، قتلوا أكثر من 2 مليون مسلم، لدرجة إن أحد الأشخاص أو أحد المؤرخين رفض إن هو يكتب، قال هكتب إيه؟ هكتب نعي الإسلام بإيدي. فالناس دلوقتي بتسأل إيه اللي بيحصل في غزة وإن ربنا ليه سايبنا والكلام دوت أساسا. إحنا مش مؤمنين، إحنا مسلمين بالاسم. لو رجعنا لإيماننا كل حاجة هتتغير، المعادلة هتختلف بنسبة 190 درجة أو 180 درجة، الآية هتنقلب وهنبقى إحنا فوق والناس دي كلها تحت. عاوز أقول لكم إحنا لازم نستمر، لازم نتحد. الوعي هو الأساس الحرب ديت دلوقتي. كل ما وعينا تفتح، كل ما إدراكنا يزيد، كل ما روحنا بقت قوية، كل ما رجعنا لديننا وإسلامنا، كل ما اتحدنا، كل ما بقاش في مشاكل بين مصري وسوداني ومغربي وجزائري، وحصلت وحدة، هيكون عندنا جيش يقدر يرد الصعصعين لأي حد. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو المحتوى عجبك يا ريت تعمل متابعة. السلام عليكم أصحابي.